لذلك من أركان الإيمان الستة الإيمان بالقضاء والقدر خيره شره، أن تؤمن بقضاء الله جل وعلا وقدره وتسلم لأمر الله جل وعلا، وألا ترى الأمور على ظاهرها، ليست الأمور على ظاهرها. لماذا أمرنا الله جل وعلا نقرأ، وهذا من أعمال النوافل، أن نقرأ سورة الكهف كل أسبوع؟ من المعاني العميقة والعظيمة التي ترسخ هذه السورة أن الأمور ليست على ظاهرها، كما جاء في قصة الخضر وقصة موسى عليه السلام، ليست الأمور. ولذلك يقول ابن القيم رحمه الله: من عرف الله بأسمائه وصفاته علم يقينا أن ما أصابه من المحن والمكروهات أن فيها من ضروب المصالح والمنافع ما لا يحيط بها عقله، بل إن مصالح العبد فيما يكره أكثر منها فيما يحب. وأجمل من ذلك قول الله سبحانه وتعالى: وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم، وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم. الإنسان يفوض أمره لله جل وعلا.